ابوك كان عارف انك مسافر وانت تحت ال 15 سنه؟ ايوه، انا بص، انا وحيد ابويا، هو ما كانش حابب موضوع السفر ده، فلما لقاه في دماغي فسابني لما لقاني ان انا وانت مقرر لسه على عندك السفر. 14 سنه وانا وشوية؟ لسه ما كنتش مكملتش ال 15 سنه. ان كان دماغك فين وانت مسافر وانت لسه عيل صغير؟ انا كان دماغي هنا ايطاليا، لان كنت بسمع كلام ان ايطاليا هنا يعني توب. طب ليه ما فكرتش تقعد في تركيا مثلا وتشتغل هناك احسن؟ ما تركيا ما فيهاش شغل، وحتى لو فيها شغل اليوميات بتاعتها مش اللي هي يعني. ما حبيتش تركيا قد كده، وحبيت ان انا كنت هدفي ايطاليا هنا. من تركيا حاولت تاني مره، وانا عديت على اليونان، في جزيره في اليونان. قعدت في الجزيره ديت 8 شهور، كنا قاعدين في كامب خيم، كانوا بيدونا وجبات اكل. اول ما وصلت كنت واصل سن صغير، كان عندك كام سنه؟ كنت لسه ما كملتش ال 15 سنه. يعني انت مسافر وانت تحت ال 15؟ وانا تحت ال 15 سنه. اول ما وصلت هناك كان ليا ناس صحابي قالوا لي اول ما تدخل ما تقولش سنك الحقيقي، لانك لو قلت سنك الحقيقي هتفضل قاعد لحد ما تكمل ال 18 سنه. خمنت لهم سن، يعني ان انا سني اقل من 18 سنه ب 8 شهور. قعدت كملت ال 8 شهور، فادوني البرميس اللي هو بتاع اللجوء ده في اليونان. طلعت بيه، دخلت اتينا اللي هي العاصمه بتاعت اليونان. قعدت شغال هناك 3 سنين. اول ما حبيت اطلع على ايطاليا هنا، حاولت الاول مع مهرب اللي هو كان مطلعني من مصر، قال لي هاخد منك 7000 يورو. فضلت ادور على مهربين كتير، ما لقيتش غير هو اللي قدام. قلت له انت وصلني بس لحد صربيا وانا هكمل من صربيا. اللي دفعت 2000 ونص لحد صربيا. من صربيا في كذا طريق، في البحر وفي السلك اللي هو تنط من على السلك، وفي اللي هو المشي. مشيت مع الاكراد ديت في الطريق اللي هو المشي. فضلت اقل حاجه في المشي 5 ايام، ان احنا نمشي بالليل وننام بالنهار. حاولت معاهم 3 مرات، فلما لقيت ان الموضوع ما فيش مفيد ولا فيه قدام، كل مره نتمسك في نفس النقطه اللي بنتمسك فيها في صربيا، حاولت مع مهرب تاني. عدينا اول مره من على السلك، اتمسكت اللي هو من على السلك. تاني مره وعدي من عليها، عديت. المهرب ده خد مني 4000 يورو.